السلام عليكم حبايبي حباتي، j'espère que vous allez bien. والله خرجت بيجاما. قحبة تاع حياة، انتي قحبة صافي تكلاشيني، جيتك انا يعني حاجة سهلة يعني بالنسبة لك انتي. ما خرجت الطاقة السلبية يا وجه الطاقة السلبية، يا مرت الدراري، يا مرت الدراري، يا بنت بوعاتي، حشا بنات، حشا ولاد وبنات بوعاتي، يعني un petit patelin village هكا. تجي ليا انا وتسبيني وتقولي الفضلة تاع قالمه. اسمعي نقول لك واحد الحاجة، انا كي نزلت livret de famille شوفي وين زايدة، شوفي وين زايدة، يعني في قالمه ville، قالمه ville، مانيش زايدة في دوار هيك، فهمتي؟ بنت بلاد تاع الصح، فهمتي شو بنت بلاد تاع الصح؟ ميكش كيما انتيا جاية من واحد un petit patelin تاع ال village جاية تسبيني. عن بالك انا سهلة؟ عن بالك انا شكون نكلاشي؟ نكلاشي كلاشيت لي الفوق خلعت نخاف منك انتيا. attention attention، ديرها مليح في الراس تاعك. انا الزب تاع دراعي تشوفي طويل حتى لهنا، يلحق بد جد بابك الكلب، يلحق تميتك من عنابه يا قحبه في ال quartier تاعك هذاك، ونعرف l'adresse تاعك. هاي عيني، هاي عيني يا قحبه، يا عطايا، يا مرت الدري، يا الفيلاجات كل حدا قالمه. واش نقول لكم، قولي حدا عنابه كل بردوها لك يا قحبه يا عطايا. كون مقاري درتي بها الرد لعمرك، هزتها في الصحن من village ل village ل village، فيلاجات كل درتي عليهم يا الطلابه يا الخامجه، تمدي فيها gratuitement. جاية تسبي فيا انايا، انا فضلت تاع. شوفي انا زوجت حنانه 18، 18 انا زوجوني ماليه، فهمتي؟ وزوجوني لهنايا في باري. انا mon ex-mari يخدم musée du Louvre، روحي روحي سقسي عليه ال musée du Louvre في باري tout ça، وين كنت نسكن avec mon ex. ما شرفتش كيما شرفتي انتيا 34 ولا قدا انتيا باش تزوجتي، باش جا عصام هذاك داك انتيا يا البوجغلال، فهمتي؟ تي جاية تسبي فينا. ها راح نقول لك واحد الحاجة، تي دوك انتيا كي خارجه يعني بالواحد électricité جايني تقريب 700، والطاقة السلبية تاعك واش دخلنا حنايا في l'électricité تاعك جاي 900، كي كان الاكسجين قاعد يبعبص فيك تميتك وحل رجليك في رجليك في الصيف كامل، ها ودرك باباي رومبلاسها باباي ويبرد لك فيها تميتك. واش دخلنا حنايا؟ عيطي لهم هما يخلصوك la facture. انا نعرف المراة تاع الصح كي تحل elle écarte les jambes، elle écarte تجيبهم صحاح. يا حنقول لك يا قحبه، بصح مش وجهك تاع قحبه، parce que قحبه c'est la classe خامجه تاع الدري هذوك الصغار هذوك، وتاع les clochards هذوك، تاع صحاب الكاشيات هذوك، تجي حياة تبرد لهم تنحلهم الكبت. هادكيا حياة، parce que حياة ما تقدرش تعرف راجل classe وشخصية وعنده بابام وكلش، parce que ما يدوروش بيك. واش فيك انتيا جاي تقولي لي انايا؟ قلت لك وجه الضفدعه شواربها مقلبين، نيكي امك وسجي بوتوكس. هذا بوتوكس كاع المشاهير كل والمغني والممثلين ومن الماريكان لفرنسا العصرية ما عرفتش تلحقيه انتي البوتوكس. انتي زبي حتى تنتظري انتي على البوتوكس. انتي جاية من بوعاتي نيكي امك انتي، وخاصتك فيزا باش تروحي العنابه يا قحبه يا عطية، باش تحسبي في روحك انتيا. تي جاية تعيريني انا بالبوتوكس والضفدعه شي الزبي. شوفوا الزنده زنده والترمه ترمه، يا روحي نقرب حالك يا قحبه باش شوفي. شي قحبه واش عندي تبارك الله يا مولات الترمه تاع ما فيهاش نص كيلو. انا كون جا الاكسجين هذاك ça fait longtemps بحال يتزوج بيا، كون جا باباي تانك ça fait longtemps بحال يتزوج بيا. بصح انت يجي ينيكوك يبولو فيك ومن بعد يطيشوك، فهمتي؟ يا خامجه يا رخيصة يا طلابه يا اللي تعملي في الوحدة داك تاع الفيتخ هذاك تعملي فيه في الارض تسيقي به، يا الجبرية يا العروبية يا الناتنه تطلبي في الدوف. ارواحي يا عطايه نشوفك واش عندي انا، الماكياج اللي عندي والزب اللي عندي انا و les parfums والدوخ يا عطايه الدوخي. انا نغسل في السوه تاعي بالعطر يا قحبه، العطر نغسل به السوه تاعي. تجي نتيا كيما نتيا وحده كيما نتيا تجي تهضر. أنا راح نجيبه لك باش تشوفيه يا جبرية يا العروبية. كاش هذا يديروه كي يسيقوا كيما شفتك سيقتي وبعد رحتي درتيه خامره رخيصة. لالاك مكة، لالاك عندها ال carnet، فهمتي؟ مكة ما تحلش رجليها كيما هكاك، مكة تعرف كي تحل رجليها، تعرف تحل رجليها مع راجلها، مع بي وليداتها. oui، واولادي كل محطوطين في livret، ها livret خير منك يا قحبه. ما توصلينيش حتى في الزب تاع رجلي انا تحت، ما توصلينيش ونيكي امك. شوفي نزيد نعتهولك، ها زبي 33 هنا وانا عام هنا وانا في فرنسا، 33 عام وانا هنا في فرنسا. الزب سوا تاعي شابت لهنايا، السنين تاعي طيحت من هنا. تجي قحبه كيما انتيا، خامجه كيما انتيا، ما نقولش قحبه، تجي تسبني انا وتقول لي شوار بها من قلبي. روحي بوتوكس الزبي جبرية، بوتوكس وما تعرف الوجه. انت احلمي، احلمي باش ديري البوتوكس، احلمي باش ديري البوتوكس. هو 900,000، 900 تاع تيسيتي. عيطي لشوكر هذوك اللي بردوها لك هذوكا. خاصك تكوني امراة تنرقب كيف انا. عليا كوني قلبي، كوني قلبي وعلاه نهضر انا؟ علاه تكذبي؟ انا كي هضرت على البومبيرس كي parce que تكذبي، ما تخرجيش تقولي للناس ميرسي، تقولي لهمش ميرسي، كتر خيركم يا ناس تاع الخير اللي درتو فيا الخير. هذا هو الشيء انايا اللي يهضر فيا. sinon قناة تاعك صغيرة، انا علاه نهضر على القناة تاعك؟ باش نربح انا من القناة تاعك؟ انا عطيت لك قيمة يا قحبه يا عطية كي هضرت معاك، شما الاخرين يهضروا عليك كي هضرت معاك وكي هضرت عليك يا كلبه. انا موالفه نصحب انا لا chose كيما انتيا، موالفه نهضر معاها معانا خماج بو دواريه كافيه. جاتك 900، عيطي للشوكر تاعك يخلصولك. علاه تطلبي فيه في زب تاع بلاستيك؟ ما نبعثلكش زب تاع بلاستيك، تساليني. تحبي نخرجها لك في المنتدى نحط لها؟ مش قالت لي حياة تحبي la discussion كاملة نخرجها لك يا قحبه يا خامجه. انا خير منك الزبي بنت فرنسا، وخير منك نيكي امك بنت فرنسا. يعني اللي عندي حرية، الحرية تعرفي واش الحرية عندي؟ يعني نقدر ندير اي حاجة في حياتي، يعني ni المجتمع حيهضر عليا ni والو. عندي mentalité اخرى شوي libre، وما نديرش الشيء اللي ديري فيه نهار كامل حاكمه ولادي وحاكمه الدار تاعي وقاعدة tranquille في الدار تاعي. اما انتيا هكا نيك امك، عم بالك انت، عم بالك الخرجه شي واحد خرجه كل يوم مع واحد، كل يوم مع واحد. زبي خامجه خلا بوش، نكره نسا كيما هكا. au moins كي تروحي مع الرجالة جيبي الفايدة تاعك، هما قاعدين يجيو يبولوا فيك. ولدك ما عندوش l'extrait de naissance يا قحبه، ولدك كبول. Est-ce que حياة، est-ce que تفهمي qu'est-ce que ça veut dire؟ جبتي كبول وجبتي كبول وموش ملقم، يعني بيو ما صعرفش بيه، فهمتي؟ Si كان عنده بيو، si ما كانوش عندك 10 تنيكي معاهم الكل. Donc ال10 هذوك اللي تنيكي معاهم وباباي والاكسجين هذوك الكل يتلموا كي كان، parce que كاين وقت صيفي tout la clim مقرع مبدودين القلاوي تاعهم tout ça مشرعينهم قاعدين la clim للريح tout ça، يجيو يخلصوا. علاه يخلصوا لك الناس؟ Pourquoi الشعب يخلص لك؟ علاه حياة تبرد السوا تاعها وتبرد الدار تاعها وتبرد القلاوي تاع صحابها؟ ها وعلاه قبيلات ولدك. شوفي البنات ما يجيبوا لي عندي بزاف تما في ال groupe تاعك، تحسب في روحك groupe انت. انا عندي قدان groupe وعندي قدان فيسبوك وعندي اوه ما تخافيش عليا انا. ود قبيل قال لك جيبي لي باباي، زاد ناض ساج جيبي لي باباي، جيبي لي باباي، جيبي لي باباي. ومن بعد انتي نطي بالصوت تهضري بزاف مع الغاشي tout ça باش هيا يا البنات نخليكم، هيا البنات نخليكم. 900 قولي نهار يكون عندك كيفري كيما هاك، فهمتي؟ نهار يكون عندك كيفري كيما هاك ارواحي اهضري معايا. مادام ما عندكش ايفري كيما هاك وتجيبي في الكبابل، donc permets pas، ما عندكش باش تهضري معايا. انا رخيصة كلبه نيكي امك. انت عندك les parents تاعك؟ قولي لي ربي عندك les parents تاعك؟ Parce que انا كنت les parents تاعي، يعني جيت في الجزائر وقاعدة ندير في الشيء اللي ديروا فيه نتوما، انا كوني قتلوني. Heureusement que je suis en France وعندي mentalité française وعن بالي les parents تاعي متربيه انا في الخارج tout ça، نتكيف ونشرب l'occasion كلش، عقلية اخرى متربيه انا كبرانه. بصح انتي عايشه في البلاد، انت على ما جاوش امك بويا قتلك ولا خو قتلك ولا عملت لهم الفضايح هذه كل، تجيبي في الكباب لا زبي وكبول. Tu sais ce que ça veut dire عندنا في الجزائر؟ يا بلعي فمك ونكي امك وروحي تعطي، ومازالتي تهضري معايا نزيد نتعري عليك اكثر من هيك، اكثر من هيك، يا الكذابه يا القحبه يا العطايه، فهمتي واش نزيد لك تانك؟ ماكش قحبه خامجه الزبي، قلت لك القحاب داروا الرد. يا اللي تخدم على الشوكر، يا اللي تخدم على الشوكر، كانت تخدم على الاكسجين ودوك تخدم على باباي، وتديها حياتك كاملة، تديها حياتك كاملة تخدمي على الرجالة، تخدمي على الشوكر. كي امك انا مكة كي تزوج الرجال اللي يخدموا عليها مش اللي تخدم عليها، فهمتي؟ OK يا تاع شاكس، يا تاع شاكس، يا تاع شاكس، يا تاع شاكس. كاش واحدة دير الارض بهذا عربية كافيه تضري لي انا فضلة تاع تهجان وين عرفوني بود انا 18 انا تزيد جيت لهنا وين عرفوني كيما. و normalement الحكومة تجي تنحي الكلولات تاعك. شفتي واش قال ولدك قبيلة كساش؟ قال لك هذاك السيد تاع العيب هذاك او ما حبش يتحلي. واش بيك مهبوله؟ ماكش مهبوله، نشوف فيك ماكش مهبوله، راكي normal قاعدة تتمنيكي بالناس. كيفاه تخلي ولدك يتفرج ال site تاع العيب؟ كيفاه تتفرجي ال site تاع العيب مع ولدك؟ est-ce que ما تحشميش؟ est-ce que ما عندكش فوقيره؟ وش بيك نيكي امك نيكي الرطسه تاع باباك الكلب يا القحبه اللي ماكش متربيه. كيفاه تقعدي قدام ولدك، تقعدي قدامه بلا slip؟ كيفاه تخلي ولدك بلا slip بلا كيلوط بلا شورت؟ كيفاه تجيبي العطايين الكرف دخليهم للدار تاعك باش ينيكوك باش يحويوك قدام ولدك يا القحبه يا العطايه؟ est-ce que انتي مرا، انتي عبد، انتي jamais شفت مرا في حياتي كيما انتي يا زبي، jamais شفت. نعرف نساء يجيبوا وحده تقردين من التحم يروحوا يعطيو بعيد، ما يجيبوش الخراد خمج للدار تاعهم. ما بقيتيش تهضري على الاسلام وما تقوليش ماني الزانية، جايبه كبول وتقولي ما نسنيش. كيفاه expliquez لنا؟ جبتو لك انايا، جبتو لك واحدة اخرى. ها واش راح نقول لك تانك؟ ها ما بقيتيش تهضري على المسلمين، بقيتيش تهضري على المسلمين parce que المسلمين ما يصعرفوش بيك. كون جيتي في l'Arabie Saoudite تمنيكوك دخلوك الحبس، فهمتي ولا لا؟ ما يصعرفوش بيك. والزاني، الزاني عم بالك كيف يموت يرجموه حتى الموت، وغدوه في العذاب، عذاب تاع ربي كيف ينيكوه، يحطوه ربي في البرمة هيك، البرمة تتغلى بالماء، كل ما الماء هذوكا يتغلى توصل الحم يطير وتوصل يزيد الماء سخون. فهمتي كيفاش الزانيات يتعذبوا؟ انت الزانية كيما انت تجي تهضري مع المسلمين، تفو عليك مسخه، فهمتي؟ تهضري بالدين vraiment كي تحبي تفهمي vraiment. انا نهضرتك vraiment بالدين، يا كلبه يا خامجه يا رخيصة يا الفضلة يا المسخه يا الدواريه يا الكافي. اعطي الزب تاع ريح رجليك، فهمتي؟ اعطي الزب تاع رجليك واخطي زبي، نيكي امك، نيكي امك، فهمتي؟ المرأة المتحضرة البوتوكس، المرأة المتحضرة تتكيف، المرأة المتحضرة كي تخرج تشرب، المرأة المتحضرة تلبس تعدل روحها دي كلش، فهمتي؟ بصح ما تحلش رجليها وما تروحش تنيك مع واحد كيما كاكا، جيب كبول كيما كاكا. والحضارة وين هو؟ الحضارة لهنا في الراس، فهمتي؟ الحضارة في الراس مش في السوا، الحضارة مش في السوا. تكرتي اللي يجي كولينيكالك، اللي يجي كولينيكالك، وكاينه حضارة ما حضارة رب العالمين. انت كون جيتي كنت تروحي في les bars et tout ça ومالاي et tout ça، تمشي هو تولي lapin quoi. العام الجاي يجي باباي صغير، سلمينا على باباي، سلمي على باباي وعلى الاكسجين.